بسم الله الرحمن الرحيم. كلما دعا نبي ورسول قومه إلى الله عز وجل وإلى توحيده تهيج الكفار والمشركون وهجموا على ذلك الرسول وعلى ذلك النبي وأتباعه، فعلاج ذلك وأسلوب دفع ظلمهم مذكور في القرآن الكريم. فيقول الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. وقال الله عز وجل في سورة الأعراف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. وعلاجه في سورة محمد صلى الله عليه وسلم في الآية السابعة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. وقال في آية أخرى: ولينصرن الله من ينصره. ويقول الله جل جلاله: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول الله جل جلاله: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. هذه الآية في سورة الأنفال، وكذلك آية اتقاء الفتنة أيضا في سورة الأنفال. ويقول الله جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وهذه الآية في سورة آل عمران. ويقول الله ربنا جل جلاله في سورة النور: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. وبين لنا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم للأمن والسلام أدعية وأذكارا. أما الأدعية فدعاء خواتيم البقرة: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وجاء في حديث مسلم أن الله عز وجل يعلن باستجابة هذا الدعاء ويقول: قد استجيب لك. وروى الإمام ابن السني صاحب الإمام النسائي في كتابه عمل اليوم والليلة رقم الصفحة 90: إذا خشي المسلم عدوه أو خطر من العدو فيقول: يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. وجاء في صحيح مسلم عند قصة أصحاب الأخدود
وهذه القصة في رياض الصالحين أيضا. اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. وكذلك ورد في أحاديث هذا الدعاء: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وفي زاد المعاد في المجلد الرابع رقم الصفحة 180: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وحديث هذا الدعاء معروف، أن يدعو المسلم بهذا الدعاء 3 مرات بعد الفجر و3 مرات بعد المغرب: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وكذلك جاء في حياة الصحابة: إذا خشي المسلم ظلم ظالم من الحاكم أو غيره فيقول: لا إله إلا الله الحليم الكريم. وجاء في حديث من تفسير ابن كثير أن من قرأ فواتح حاميم صباحا ومساء حفظ بسم الله الرحمن الرحيم حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وهناك دعاء في عمل اليوم والليلة للإمام ابن السني رقم الصفحة 93، دعاء طويل جدا مروي عن أنس بن مالك رضي الله عنه. وهناك أذكار مسنونة للأمن من العدو ومن كل شر. ففي البخاري وأبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يفعل ذلك 3 مرات. وكذلك روي عن عبد الله بن حبيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: اقرأ قل هو الله أحد والمعوذتين حين تصبح وحين تمسي يكفيك من كل شيء. اقرأ قل هو الله أحد والمعوذتين حين تصبح وحين تمسي 3 يكفيك من كل شيء. وهذا الحديث في سنن أبي داود والترمذي والنسائي والطبراني وفي زوائد مسند الإمام أحمد. ومن أذكار الحفظ والسلامة مدارسة القرآن الكريم في حلقة تعليم البيت، وقراءة سورة الإخلاص في حلقة التعليم 50 مرة، والصلاة والتسليم على الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم، والدعاء في هذا المجلس. ورويت رواية قراءة سورة الإخلاص 50 مرة في الدر المنثور عند فضائل سورة الإخلاص. ثم يقرأ سورة الإخلاص 100 مرة في طول 24 ساعة على طهارة، ويبدأ بسورة الفاتحة، وفضائله كثيرة ومذكورة في تفسير الدر المنثور. ومن أذكار الأمن والسلامة قراءة آية الكرسي 10 وسورة الإخلاص 10 بكرة وقبل نوم الليل. فإن الحافظ أبا محمد الحسن السمرقندي رحمه الله أخرج عن كعب بن الأحبار في الدر المنثور هذه الرواية،
فيه أن من واظب على قراءة قل هو الله أحد وآية الكرسي 10 مرات في الليل أو نهار استوجب رضوان الله الأكبر وكان مع أنبيائه وعصم من الشيطان. وقد جربنا فوائد هذا العمل مرات وكرات بإذن الله وبمشيئته. والمداومة على ذكر لا إله إلا الله والله أكبر في كل حال خاصة عند الخطر. وينبغي أن نضيف إلى هذا الذكر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، فنكثر من قول لا إله إلا الله والله أكبر، وربما نضيف إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله إن الله يحفظنا ببركة هذا الذكر في مواطن الخطر بل في مواطن الخطور الداهمة برحمته وبنعمته ولله الحمد. ومن أذكار الأمن والسلامة قراءة سورة الإخلاص بعد صلاة الجمعة 12 مرة. ومن أذكار الأمن والسلامة قراءة سورة الإخلاص وسورة الفلق وسورة الناس بعد الجمعة 7 مرات. وقراءة فواتح الكهف، قراءة فواتح سورة الكهف وخواتيمها بكرة كل يوم. وأما هذا الحديث الذي مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن الرسول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من قرأ حاميم المؤمن إليه المصير وآية الكرسي حين يصبح حفظ بهما حتى يمسي، ومن قرأهما حين يمسي حفظ بهما حتى يصبح. وهذا الحديث في تفسير العلامة إسماعيل بن كثير رحمه الله في المجلد الأول رقم الصفحة 462 نقلا عن الترمذي، ورقم رواية الترمذي 2879. والله أعلم، وما علينا إلا البلاغ المبين.